السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم جابت لكم جديد، جابت لكم هذا الموديل هذا اللي سميناه جوزه. الخدمة تاعها هايلك bien finie، شو la finition تاعها ما شاء الله، الله يبارك. خدمنا لها البيبان تاعها bien dessinée، bien décorée. هايلك la finition كيفاه. درنا لها هنايا ثاني هنايا miroir fumé، الزجاجة تاعها كاع هنايا في ال noir. وخدمنا الباب الوسطانيه تاعها bien décoré ثاني. ال chambre هذه فيها 2 متر و40، ال chambre هذه فيها 2 متر و40. خدمناها من الداخل فيها 4 طاجيرات، خدمناها بال multiple هنا مع la finition. في الوسط خدمنا dressing تاعها مع طاجيره وين تعلق المراة القش ديالها. زيد خدمنا هنايا كيف كيف 4 طاجيرات من هنايا. هاي la finition خدمنا هنايا، داروا لها هنايا des spots صغار يشعلوا باللات، كاين les couleurs تحبوا على حسب الذوق تاعكم ولا الطلب تاعكم، عيطوا لنا نديرو لكم la couleur اللي حبيتو هنايا. نولوا les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها خدموها simple. Table de nuit خدموها ثاني simple، داروا لها هنايا rail glissante. هاي la finition باش ندوركم تشوفوا la finition. هاي la finition فيها 50. نولي ل lit تاعها، ال lit تاعها فيها 160 على 190 كالعادة، ما بدلنا لكمش الموديل. وراح يكون المفاجاة، وجدوا راحتكم تسمعوا المفاجاة. حنا نحوسوا على les clients تاعنا باش toujours نفرحوهم ونكونوا عند حسن الظن تاعهم. سما حب يقول toujours نتوما acceptez عيطوا لنا، abonnez معنا toujours، حنا رانا toujours معاكم، toujours حنا نتوما تبعوا فينا، حنا نتبعوا فيكم، soit في les commentaires soit في les messages. مرحبا بكم. قلنا لكم ال lit تاعها فيها 160 على 190 capitonné في ال anti-tache. شو la couleur خدموها في ال galaxie، خدموها هنا وفي l'avant تاعها. دوك نوريكم l'avant تاعها. هاي l'avant تاعها و les côtés ثاني. هاي la finition. اثاث ثقة toujours تبع ال client على حسب الذوق تاعو، على حسب المشاهد الكريم. Toujours حنا نتبعو معاكم في les messages، في les messages حنا نرفدو من عندكم كلمات، حنا ثاني رانا toujours نتبعو فيكم وانتم تتبعو فينا. نولي la coiffeuse ديالها، la coiffeuse ديالها هاي la finition rail glissante. خدموا لها قاعدة زجاجيه، soit la table de nuit ولا la coiffeuse، داروا لها قاعدة زجاجيه. خدموا لها هنايا ال miroir تاعها style plasma. هذه من صنع محلات اثاث ثقة، محلات اثاث ثقة هي اللي خدمت هذه الجوزه، حنا اللي نخدموها، حنا اللي نخدموها ونبيعوها بسومه. راح تسمعوا السومه، السومه اللي راح تهبل المشاهد الكريم. Toujours نوريكم la finition تاعها في الظلمة، صبروا عليا une seconde. هاي la finition تاعها. غدوه même واحد يكون عنده كيما يقول لك مزيود ولا المراة تاعو ما ديرونجيهش، ما ديرونجيهش ال bébé قدام المراة تاعو ما ديرونجيهش، حب يقول ما ديرونجيهش كاع تشعل عليه الضوء. حنا خممنا على المشاهد الكريم تاعنا وعلى les clients تاعنا. هذا الثقة كيما عودتكم راح تعطيكم جديد، قنبلة الموسم. واش دارت لكم في هذه؟ دوك تسمعوا السومه تاعها. قنبلة الموسم هي انه هذا الثقة خممت على المشاهد الكريم وعلى المتابع تاعها الوفي، دارت لكم chambre bien complète، دارتها لكم فيها كلش. واش دارت لكم على ال chambre هذه؟ دارت لكم sommier coffret، هذه من محلات اثاث ثقة للمتابع الكريم و les clients تاعنا. درت لكم matelas D30 premier choix 12 سنة garantie، جهة تاع الشتاء تاع الصيف orthopédique. درت لكم معاها sommier مخدوم ب la 27 six pieds، درت لكم معاها بوف تاع عروسه، دوك نوريكم كاع هادو صوالح. ودرت لكم معاها زوج مخايد ومسند. نولي لكم دوك المشاهد الكريم. هاي ال matelas، نبدا لكم بال matelas. هاي ال matelas D30 premier choix 12 سنة garantie، جهة تاع الشتاء تاع الصيف orthopédique. ها هو البوف تاع العروسة. هذا cadeau من كيما يقول لك les clients تاعنا، العرايس تاعنا، باش ما يقولوش محاقرينا. ودرنا لكم طابله، هذه طابله cadeau من la maison تاع العروسه، ديرها cadeau في la maison تاعك، ديرها في ال chambre تاعك، ديرها cadeau من la maison تاعنا. وهاو ال porte-manteau هذا الثقة، تقول لكم toujours اتصلوا بينا على الرقم، اتصلوا بينا على الرقم هذا، هاوليك اتصلوا بينا، كل حاجة توصل لعندكم. شوف الرقم تاعنا، اتصل بينا حاجة ما تخصك، هاو الرقم تاعنا. هذا الثقة راهي هنا باش تخدمكم، هذا الثقة تفرح بكم، هذا الثقة تحوس عليكم. اتصلوا بينا، عيطوا لنا، كل حاجة توصل عندكم. كما قلنا لكم مشاهدينا الكرام، درنا لكم هذا ال chambre بسومه معقوله، خدمنا لكم هذا السومه كاع، هذه ال chambre بال pack ب 13 مليون و500، والنقل والتركيب لجميع الولايات. اتصلوا بينا، abonnez معنا، حنا toujours رانا معاكم. سلام.